تينا بتكون في السجن. ما غلطت واحد الغلط نطنا كناشدو صافي دوزوها. ما عارفينش، انا كون كنت عارف داكشي خارج على القانون راه ما غاديش نديرو انا. واش شي حاجة خارج على القانون غنمشي نديرها انا؟ ما عارفش. شحال مازال ليها اللي هضر كيخشيوه في الحبس ورجعوه بحال لابوها. تيشوف حق الله ما عرفت. وانا كنقلب عليه فراسكم. انا باغي نكون واش نتاعك وعلاش انا باغي نعتق واحد الانسانة وباغي نغرق راسي؟ علاش؟ ما فهمتش، ما عارفش علاش. بغيت نعرف علاش كندير هاد الشيء هذا، باقي لدابا ما عرفتش. زعما كنتفلى انايا صافي، ما عندي ما يدار انه نطلق live ولا ندير فيديو نسجل صوت ويا ونرميه صافي مسالي راسي انايا. بحال قلت لكم كل نهار السيمو داير لايفات وخلقاو. اخوتي راه كتشوفوني خدام على راسي، كنفيق مع 6 الصباح كنمشي كنعصر الناس قهوة، تخرج كراسة دخلهم الجفاف ديال هكا وجري هنايا وصافي. هادي هي حياتي. فاطمة شكرا. انا كون بغيت السوشيال ميديا نطلع من الناس بهاد الفلوس، انا فهمتي ما عطنيش خاطري صافي. السوشيال ميديا شتت ليا ولادي، ما بغيتش، كنحاول بما امكن نبعد منها. سمو توحشتو فين مدامتك؟ عارفين اصلا ممنوعة والتواصل الاجتماعي مسدودة لها قناة اذن صوتها ما يطلعش، راك غلطي. اسمعي اختي، الله ما ممنوعاش، ما ممنوعاش. ويا دير لها مع اغلاق القناة، ماشي ما تبانش هي في السوشيال ميديا، حرموهم في السوشيال ميديا كيما بعد اليوتيوبرز. هادشي اللي قريت انا في المحضر، مع اغلاق القناة هادشي اللي كاين، ماشي مع هي ما خصهاش تبان في السوشيال ميديا لواحد المدة معينة ولا واحد المدة اللي نقول كاع دائما، لا، مع اغلاق القناة هادشي اللي كاين. وحنا درناه في فيديو واحد ماشي live. انا مع عباد الله ما غلقتش، انا ما شفتش التليفون حطيته بحال هكا في الحيط وعلقتو شي ring light وقلت لها وياه ودوي. ها هو المباشر 700، شوفي ال live وصل 2000، شوفي ال live وصل 3000، راه الناس كتسمعك، راه مباشر هذا. لا، راه سجلتي فيديو، اي واحد الصرخة ديال واحد الانسانة ما بين ربعه الحيوط. اي والله كون دوزتو الحبس راه كل اللي مدوز الحبس راه غادي يفهمني، اللي مدوز الحبس راه غادي يحس، اللي مدوز الحبس غادي يقول لك هاد السيد هذا راه كيقول الحق، اللي مدوز الحبس غادي يعرف بحقيقة العذاب اللي كاين فيه الداخل. انا ما فيش حقره، راه ما فيش، ماشي كنقول لكم انا كيشدكم موظف كيبدا يعطيكم في العصا ولا الحقره، لا، فيه حقوق ديالك. ولكن اخويا الحرية هي كلشي، باش كتمشي الحرية كتمشي تصافي، كتمشي الحياة، كتولي كالبهيمه لداخل، حمار كيسدو عليك وقت ما بغاو ويحلوا لك كما بغاو. فهمتوني؟ انا ما كنشجعش عباد الله تمشي للحبس، هذا هو الحبس كيدير الحبس خايب بهذا اللفظ وبهذا الشيء. كنقول لكم الحبس واحد المؤسسة عقوبيه كتدخل لها بنادم كي كي كيخرج معاه شي حوايج في الدماغ ديالو بلا ديك البلاصة مزياناش، يكون بنادم كيطير في السما، يدخل الحبس كتردع. كتب عليكم شحال من واحد كان طاغي وانتم رشتوهم، شحال من واحد كيقول لك انا وانا وانا، كيدخل الحبس كتردع صافي، ماشي كيضربوه ولا كيزلخوه ولا لا، صافي كتولي كتكره راسك لداخل. صح اللي كديرو اليوم كتعاودو غدا، اللي كدير نفس الروتين، فهمتي؟ صافي راه الطبل ديال راسك كتنفخ، الشوف ديالك كيولي محدود، التفكير ديالك فهمتي كيولي محدود تا هو، ما كتبقاش تفكر. كتدخل شهرين كاع ولا 3 شهور الاولى كتفكر في كاع داكشي دوزته في حياتك كاملة، ولا 4 شهور ولا نقولوا حتى عام. واحد الانسان عطاه واحد 4 سنين عام كيتفكر في داكشي دار من حياته، نهار تزاد ما عقل على راسو، من نهار عقل على راسو وبدا في هاد الحياة كيجاري وكيجري حتى النهار دخل فيه الحبس كيبدا يفكر في داكشي. فاش كنت كيتسالوا ديك الافكار وداكشي كيدوز، كيبدا التفكير ديالو محدود، كيبدا يفكر في الماكله، بطاطا مسلوقه، الصوبه، l'appareil ديال التليفون، امتى يجي عندي الزياره، غدا نعيط لهم نقول لهم شوي يجيبوا لي في الزياره، فهمتي؟ صافي في هادشي اللي كيولي في التفكير ديالك. حيت عرفتي علاش؟ حيت كتدخل الحيوط اللي كتشوفهم، التلفازه اللي كتشوفهم، الاشهارات ديال التلفازه اللي كتشوفهم اليوم كتشوفهم غدا، صافي. كاين حاجة وحده، ديك المسلسلات التركيه، ديك منار ولا ما شنو، ديك بهار ولا شنو هي، صافي كتخضر عويناتك واحد شوية وصافي. هادشي اللي كاين في الحبس. قسيم امتى تخرج ويا مسكين، ربي يفرج عليه، امين. اخوت راه ما درناش شي حاجة اللي غلطي، تحمل المسؤولية وبقى تسول وتفهم القانون عاد اسيري نسبك. سير الله يعاونك. غلط، عارف راسي غلط، ولكن راه ما عارفش بالله داكشي ممنوع. حنا راه غاي المدير راه غايتفهمنا، المدير ديال المؤسسة راه غايفهمني. المدير راه شوف راه احسن مدير في هذيك المؤسسة، راه مكناس، راه ماشي زعما شي، راه مدير راه غادي يفهمني وغادي يعرفني علاش درت ديك المكالمة من الداخل. راه كنجي هنا ولادي ودوزت انا واحد العام عنده تما discipline، ما عمرني خرجت عنده ولا خرجوا ندير ليا ال menottes شي مخالفة ولا شي حاجة نهائيا، discipline عمري درت شي مشكل. غيعرفني علاش انا خرجت ديك على قبل ديك البنية اللي داخل عنده لداخل، صافي. لا يعذر المرء والجهل القانون. وعباد الله راه ما درتش شي جريمة انا، واش ما كتفهمونيش ولا شنو؟ واش نادي اختك؟ اختي انا راه ما درتش شي جريمة اللي نستاهل العقاب، ما قتلت ما شفرت ما بزنزت ما درت حتى شي حاجة. واحد l'appel ديال التليفون كناشدو فيها سيدنا، اشنو فيها؟ دخلنا عليكم بالله شنو فيها؟ حنا عارفين الا انت درت غيدير كلشي، ولكن هو مرحلة خاصة. ديتي عادي من حقك، دويتي عادي من حقك، هادشي اللي كاين. واش درتي حاجة خويا سيمو انت اللي صدقتي اللي هو الله يسهل عليك. لاحظ خويا سيمو وقف معاه ما تخلاش عليه. واش انا درت شي حاجة؟ واش عباد الله خرجت في داك الفيديو كنسب ولا كنعاير ولا كنخسر الهضرة ولا خرجت وبينت لكم شي حاجة ماشي حتى ليه؟ واخا وصلت لك واحد الصوت ديال واحد الانسانة قلت لكم شوفوا انا راه كيدخل عندي شي وحدين كتبوهم ليا في محضر راه ما كنعرفهمش، وراه فعلا عباد الله راه ما كتعرفهمش، وراه الساكت على الحق الشيطان اخرس. انا راه ديك السي قلت لكم مراتي راه ما تسوى ما تصلح خايبة جداخه، فهمتوني؟ انا مجوج بها وكنشهد فيها فما خايب، ولكن راه القلب ربي اللي عالم به، راه محاقوده ما دايرة يديها في يد الاعداء، ما عندها شي علاقة ولا شي اتصال مع شي وحدين ما كيحملوش البلاد، وما عندها حتى شي حاجة وغير هبيله. وانا كنشهد بهذا الشيء هذا. واش هذاك الاتصال دار لك شي مشكل؟ ما عيطتش اليوم اختي 5 ايام ولا شنو، اليوم 5 ايام ما سمعتش صوت بنتي، ما عرفنا واش باقا تماك ولا زو transfert ولا بتخرج ولا الله اعلم، باقي ما سمعت حتى شي حاجة. يلا خويا تكون شي خرجه كاع ونكونوا حنا غالطين، نكونوا حنا الهضرة كنقولوا حنا غالطين فيها كاملين، ربي يدير شي تاويل ديال الخير وحنا نقولوا حنا وصلنا غير واحد الصوت ديالنا ما قلنا حتى شي حاجة. هو اول مرة كدوز الحبس، هادي اول حاجة. واش عمرها هي ما هادي خرجت كتسب في البلاد ولا كتسب في الوطن ولا كتسب في المسؤولين ولا والله القاسم. شوف اقسم بربي الكعبة الى الاعداء والاستفزاز والكومونتيرات والاوديوات اللي كيوصلوا في واتساب الى هما اللي كيستفزوا وخرجوا على السيطرة، قسما بربي الكعبة. ولا التليفونات ديالها اللي مشدودين فيهم كلشي. ترى كيعيط لها بنادم صاحبي راه كيقول لها شي هضره السم ديال اللفعه تشرب منه قطرة وتقدر تشافى وتسمع هذيك الهضرة وتبقى ضرك في ودنك حياتك كلها اللي كيقولوا لها، قسما بالله. صراحة بنادم كيطلق سم وصاحبي في الهضرة. واش نيت في راسك هضرت بنادم السم. ناري عندك غير يكون وقع على شي حاجة. الله يسمعكم، امين. لا لا، ما كاين والو، كاين والو. انا عارف عاد تعاقب وهادشي ما يتعاودش، صافي هادشي اللي كاين. حنا كنا قلنا نديرو هاد الخطوة هادي، ما فراسناش بالله راه هادشي ممنوع. انا سمعت appel، نوريها لك. انا سمعت appel اخويا من داخل السجن. هادي شنو هي هادي؟ نوريها لكم اخوتي. الا كان هادشي هذا ممنوع يعني صافي راه ممنوع، خصو يكون ممنوع على كلشي ماشي على هويا. ها هي هاد l'appel هادي، شوفوا هاد l'appel اخوت وقولوا لي. نهار الثلاث توفى الوالد، نهار الثلاث ضروري تخدم كازا. سجين في سجن عكاشة يكشف عبر مكالمات. مع الصباح لا في كازا مشيت عند واحد. لا ما ندوز هذا راه من داخل السجن، شتوه داخل السجن، منبر اعلامي. واش مشيت الصحافة انا ولا شنو؟ مشيت الصحافة ندوز صوت هيام. الا بغيتو نمشي الصحافة قولوها ليه، ما كاينش المشكل. واش شي حرام عليه وشي حلال عليه؟ بحال عندي واحد القناة كيطلعوا فيها واحد الناس public تبارك الله، راه عندي الناس انا ديولي تبارك الله. وكاين واحد القنوات تا هما بحال سعد، بحال انستغرام، بحال الفيسبوك، كيبارطاجي واحد الفيديوهات ديالنا، يعني كيوصلوا كيشوفوهم الناس. ما فيها باس، قلنا حنا نوصلو حتى حنا صوتنا لا بغا يوصل. هادشي اللي استنتجت انايا من عقلي ومن هاد الفيديوهات اللي شفت خارج من السجن، من هاد الاوديوات اللي شفت خارج من السجن، ما يعني ما قصدت فيها حتى شي حاجة، ما قصدت لا ندير buzz ولا نفعل ادسنس ولا نطلع ادسنس ولا حتى شي حاجة. ياك شفتوها وسمعتوها بودنيكم وهي شنو قالت في l'appel، قالت لكم الله، قالت لك عافاك سيدنا، وكتبكي وقالت لكم انا مريضه وانا ما كنتش بوعي وانا صافي. هادشي اللي قالت، كتناشد سيدنا وكتبكي عليه، وسيدنا راه كيحن في الشعب ديالو، والمخزن تا هو ديالنا راه المسؤولين تا هما راه كيديروا الخدمة ديالهم. ما عرفتش علاش هادشي حبس وهادشي تعكس وهي متابعه العكس. ما عرفتش واش هاد هويام هادي موراها شي واحد ولا ما عرفتش، الله اعلم. راه كاين الله تبارك وتعالى، راه كيشوف فينا وكيشوف فيكم، غنمشيو عندو كاملين، اللي ظالم واللي مظلوم واللي كلشي غنطلعو عند الله تبارك وتعالى. اي حال باقي مسكينة وهي فين راها، الله يفرج عليها مسكينة، امين. وهي فين راها؟ في الحبس. فين بتكون في الحبس؟